السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة ابي بيلدر ولا اب انفنتور. لا بلاتفورم اللي بغيتو تختاروا، يعني اللي كترتاحوا فيها، خدموا بها. المهم انا كنخدم ابي بيلدر ونفس لي كومبوزون غادي تلقاهم هادو اللي غنخدموا بهم كاينين يقدروا يخدموا لكم في اب انفنتور. دونك الحلقة اليوم غادي نشوفوا كيفاش نصايبوا واحد البتي فورمولير ديال واحد لادريس ميل و ان مود باس باش لي زوتيليزاتور ديالنا نانفيتيهم انهم يكريو كونط عندنا. دونك عندنا ملي كنقولوا عندنا دونك في شي بلاصه. دونك بهاد ليكزامبل هاد الفيديو هادي اللي درت غادي نخدم بفاير بيز. فاير بيز اللي هو برودوي ديال جوجل. ها هو دونك نورمالمون الا بغيتو تاكسيديو ليه غادي تمشيو ل console.firebase.google.com. مي قبل من هادشي نشوفو بعدا لو ديزاين ديال لابليكاسيون ديالي شنو درت فيها. الوغ فورمولير سامبل فيه ان لابيل و جوج ديال لي اسباس، داكوغ، ان سبيسر و ان شون ديال ليميل و ان شون دو تيب مود باس و جوج ديال لي بوطون سوتونتيفيي و سونجستري كما كتشوفوا هنا في لابليكاسيون. ها هو الموبيل ديالي داير اون فيديو ديالو هنا اون ديريكت، داكوغ. دونك اللي جديد هنا هو اننا خصنا نخدموا بلي زيكستونسيون اللي ما كاينينش انتيغري بار ديفو في ابي بيلدر، ولكن كاين الناس اللي ديفلوباوهم كنقدروا نخدموا بهم. هاد ليكستونسيون سميتها فايربيز اوت، يعني اوثنتيكيشن. دونك باش نتيليشارجيوها غنحط لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. دونك هنا هذا هو السيد اللي مديفلوبيها، دونك حطها في السيت ويب ديال ابي بيلدر في الكوميونيتي في الفورم ديالهم، داكوغ. دونك حنا خصنا ملي غنعطيكم هاد لو لين غادي تمشيو تيليشارجيو. ها هو هذا داونلوديت هير، داونلوديت هير. دونك ما بغيتش نحط لكم هاد لو لين ديريكت، تخاف لي يتبدل مع الوقت، دونك غنحط لكم لو لين الفوقاني. دونك منين تيليشارجيو هاد الفيشي .aix غادي نمشيو لابي بيلدر وغنمشيو للاكستنسيون هنا ونديرو امبورت اكستنسيون، شوازير ان فيشي وغنمشيو للبلاصه فين تيليشارجا لو فيشي ديالنا. غنسيليكسيوني نديرو اوفرير وهنا نديرو امبورتي. دونك غيبان عندكم هنا، غنشدو غادي نجليسيه هنايا، داكوغ. دونك ها هو عندي هنا وغنحتاجو نوتيفاير ديال لافيشاج دو ميساج. دونك لحد الان ما كاين حتى شي حاجه اللي صعيبه، غنتيليشارجيو الاكستنسيون وغادي نامبورتيوها. دونك ندوزو لهاد فاير بيز هذا، داكوغ. دونك باش اكسيديو ليه غادي نمشيو ل console.firebase.google.com. بيان سور خصكم اون ادريس جيميل. دونك بار ديفو نتوما غادي تطيحوا في هاد لا فيو الاولانيه، داكوغ. دونك هنا غنمشي نكليكي على اجوتي ان بروجي، نسمي البروجي ديالي وندير لو بي ديالي وندير كريي ان بروجي، داكوغ. دونك انا عندي ديجا ان بروجي، ما عندي لاش نعاود كري واحد اخر. دونك انا غير غنكليكي على البروجي اللي كرييت، داكوغ. دونك ملي غنكليكي على هاد لو بروجي غنمشي على اليسار نمشي لاوثنتيكيشن، داكوغ. دونك هنا خصني نوتوريزي شنو هما لي مود دو كونيكسيون اللي غيقدروا يكونوا عندي في البروجي ديالي في فاير بيز. دونك غنمشي لمود دو كونيكسيون. دونك هنا بار ديفو غادي يكون هاد ادريس ايميل ديزاكتيفي، دونك غتبركو على ايديتي غتكون عندكم ديزاكتيفي وغاتاكتيفيوه وغديروا اونجستري، داكوغ. من بعد تقدروا نشوفوا فيديوهات اخرين كيفاش اوثنتيفيو بجوجل ولا بفيسبوك عن طريق ديك لا ليبراري، داكوغ. دونك لحد الان اكتيفينا لو مود دو كونيكسيون باغ ايميل. دونك غير خصنا نمشيو ناخدو واحد لانفورماسيون باش نلييو هاد لو كونت هذا مع لابليكاسيون ديالنا. فين غنمشيو للفوق على اليسار ونمشيو للبارامتر دو بروجي، وهنا غادي يبانو لنا دي زانفورماسيون. نمشيو ناخدو هاد كلي ابي ويب، نشدوها ونديرو لها كوبيي ونرجعو لابي بيلدر ونكليكيو على هاد ليكستنسيون اللي جبنا وهنايا نديرو كولي. دونك هنا خصنا اون ابي، لا كلي ديال لابي
باش هاد الفايربيز اوت هاد ليكستونسيون هادي تكونيكتا نيشان مع البروجي ديالنا اللي كريناه في لا كونسول ديالنا ديال فايربيز. داكوغ. دونك جوسكا ماتنون que des configurations. Donc d'abord غادي نشوفوا لي بلوك شنو فيهم. الوغ ما بغيتش ندير بحال الفيديو اللي فات لان خدات الوقت بزاف الا كتبت يعني لي بلوك مانيوالمون، دونك كنوجدهم ونفسرهم باسكو ساهلين تقدروا تعاودوا تصايبوهم راسكم. دونك هادشي ديجا شفناه. دونك منين كليكي على اللوغين الا كان الايميل خاوي نافيشي اون اليرت. شوز هنا اللي زوينه في ابي بيلدر كاين دي اليرت تايب، نقدروا افيشيو دي زاليرت ديغور اللي هما رقم 3 كيافيشي واحد ليغور ملونه بالاحمر، فهمتي كاتاتيري لاتونسيون بان كاينه اون ايغور. دونك هنا غنقول ليه فيي سيزير ان ايميل. سينون دونك الا كان باسورد خاوي غنقول ليه فيي سيزير ان باسورد. تقدروا كاع تزيدوا ان اوتر تيست هنايا على الباسورد الا بغيتو يكون فيه مثلا ما بين 6 ديال الحروف حتى ل 8 د الحروف ولا 10 ولا مينيموم مثلا 6 باش افيشي ان اوتر تيب دو ميساج. دونك الا كانوا عامرين بجوج غادي نديرو هنا كاين دونك دو بوطون كيما قلنا، كاين سوتونتيفي و سونجستري. داكوغ. دونك هاد لو بوطون اللي درت انا هنا سي لوغين، يعني اللي ديجا عندي كونت. دونك اللي ديجا عندي كونت غنمشي نعيط الفايربيز ليكستونسيون ديالي. داكوغ. ونمشي نقلب على ساين ان، هو باش كندير لوغين. دونك هاد ساين ان كتحتاج جوج ديال لي بارامتر، ان ايميل و ان مود باس. دونك هي هادي هنايا sign in with email and password. دونك كندوز لو تكست والباسورد. سينون دونك الا كليكيت على register اللي هو البوطون s'enregistrer، دونك سي لي ميم تيست ديال veuillez saisir un email and mot de passe. وهنا فعاود ما ندير sign in كنديرو create user with email and password. داكوغ. وكندوز له الايميل والباسورد. دونك بطبيعه الحال كنمشي لهنا نقلب على create user with email and password. داكوغ. دونك ملي غنحط هاد لا فونكسيون هادي ونكليك على ريجيستر غيمشي تلونسي هاد لا فونكسيون لونجسترومون مع لا كونسول، ولكن خصني لا فالور دو روتور من عند لا كونسول، واش كانت شي ايرور، واش لونجسترومون داز مزيان ايتترا. دونك هنا خصنا نزيدو واحد جوج ديال لي كول باك. دونك الاول كاين في ليكستونسيون فايربيز اوت اللي سميتها اون فونكسيون اللي كترجع بان اليوزر راه اوثنتيفيا، يعني رجعت ليا واحد الداتا، رجعوا لي دي دوني منهم الايميل اي دي توكن، هادو ريفريش توكن اكسباير ان و لوكال اي دي. هادو كيتجينيراو كتصيفطهم لنا لا كونسول فايربيز، هما اللي كتصيفطهم لنا. هادو غادي نحتاجوهم من بعد. بور لو مومون غنديرو غير لو تيست ديال لونجسترومون. دونك الا داز كلشي مزيان شنو غادي ندير؟ غنافيشي جوست اون اليرت فيها ان ميساج اللي هو هاد اللوكال اي دي. داكوغ. مي هنا جو بو بيان ندير بان لونجسترومون داز مزيان. وهنا لا ليرت تايب غندير واحد باش يبان بالخضر بان راه داز كلشي مزيان. داكوغ. دونك باش نجيبو هاد لو بلوك هذا غنكليكي هنا وغنمشي ها هي فايربيز اوت يوزر داتا ونشدها ونجليسها هنايا. داكوغ. و الا كانت اون ايرور دونك غنمشي نكليكي هنا ها هو ديال ليرور نشدو نجليسيه هنا في البلوك ديالي كيرد ليا لو ميساج. داكوغ. دونك لو ميساج غادي افيشيه. لو ميساج ماشي بالضروره كيكون ميساج سينيفيون، ولكن كتكون فيه غير شنو هو لو شون فهمتي اللي فيه ليرور، فهمتي ما كيعطيكش ان ميساج طويل. حنا نديرو لو تيست تو دو سويت. داكوغ. دونك ها لابليكاسيون ديالي هنا نشد التليفون ديالي وندخل ان ميل. دونك غندير nabil.ibrahim@gmail.com وبالعاني غندير واحد لاسباس في الاخر. داكوغ. دونك الا درت هنا انغيستري يقول لي فيي سيزير ان مود باس. دونك شتي لاليرت دو تيب 3 كي كتبان. داكوغ. دونك ندير لو مود باس 1 2 3 4 5 6. داكوغ. ندير سونغيستري. دونك هنا غادي تخرج ليا انفاليد ايميل. هاد انفاليد ايميل جات من عند لا كونسول في هاد لو بلوك هذا في هاد لو ميساج هو اللي افيشينا. علاش؟ لانني في الميل ديالي درت واحد لاسباس في الاخر. داكوغ. دونك انا غادي نمسح هاد لاسباس هذا وغادي ندير سونغيستري. دونك تافيشي ليا اون اليرت بالخضر. دونك دازت لونغيسترومون مزيان. اجي نفيريفيو في لا كونسول. دونك باش نفيريفي غادي نمشي authentication utilisateur. دونك ها هو تزاد l'utilisateur في لو 15
مارس اللي هو اليوم. داكوغ. دونك الا بغيت نعاود ندير لونغيسترمون بنفس لي زانفورماسيون غادي يعطيني اون ايرور يقول لي ايميل اكزيستس. داكوغ. دونك ديتيكتا بان الميل ديجا كاين، ما خلانيش نعاود نكري ان كونت افيك لو ميم ميل. دونك جو في كري ان اوتر ميل، نبدل هذا ندير غير nabil@gmail.com وندير s'enregistrer. دونك ها هو عطاني ان توكن اخر ديفيرون على هذاك الاول. غنمشي نفيريفي هنا ندير اكtualiser. دونك هما عندي دو زوتيليزاتور اللي تقيدوا في لا كونسول عندي في البروجي. دونك maintenant غادي نشوفو sign in. دونك الا درنا s'authentifier دونك دازت بالخضر. سيبوزون غنغلط في المود باس. داكوغ. انا مسحت شي شويه منه وغندير s'authentifier. دونك هنا قال لي invalid password، ما قالش لي invalid email. داكوغ. دونك مشى لا كونسول لقى الميل كاين ولكن لو مود باس ماشي هو هذاك. دونك الا كان مود الايميل ما كاينش سيبوزون ندير مثلا gmail.com. دونك ما نديرش لو ال وندير s'authentifier. دونك هنا يقول لي ايميل نوت فاوند قبل ما يفيريفي لو مود باس. دونك سي كلير. دونك نرد gmail.com وندير لو بون مود باس 1 2 3 4 5 6 وندير s'authentifier. دونك فوالا ها هو رد لي هاد لو توكن. فوالا دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الحلقه هادي. دونك شفتو كيما شفتو ساهل باش نكري فاير بيز ديزولي. دونك ساهل باش نكري ان فورمولير دونجسترمون اللي فيه الميل والمود باس. دونك دو بوطون، واحد باش نتاوثنتيفيا وواحد باش نتانجستري ما كانش عندي لو كونت. الحلقات الجايين غادي نشوفوا كيفاش نستوكيو دي دوني في هاد لا كونسول هادي. دونك يمكننا هنا عندنا اوثنتيكيشن ولكن كاينه نوتر اكستنسيون باش نخدموا ستوريج. داكوغ. باش نقدروا نبداو نحطوا دي دوني هنايا ونبداو ريكوبيريو. كاين اوسي لي نوتيفيكاسيون غادي نشوفوهم ابري بار لا سويت. دونك فوالا جيسبر تكونوا استفدتوا في هذه الحلقه. دونك لونجسترمون لوثنتيفيكاسيون ما خصش بقى طرح لكم مشكل. ما نحتاجوش نديفلوبيو ان سيرفر فين نحطوا لي زوتيليزاتور ديالنا. غنخدموا بلا كونسول ديال فاير بيز قضيه غرض و لي تري بويسونت و لي غراتويت في واحد الحدود ديال لي دوني ايتترا و لي زيشونج. ولكن ما عمرنا ما يعني بالنسبه لي بروجي صار يلا بادين غالبا فين غنحتاجو ندوزو لان مود بايون. داكوغ. دونك فوالا الى عندكم شي سؤال خليوه لي في كومونتير. الى عندكم شي دوموند ولا شي دوموند يعني بالضبط على شي موديول ولا شي كومبوزون خليو لي ان كومونتير. وما تنساوش ديروا لايك وتابوناو للشين باش يوصلكم الجديد. دونك تهلاو في راسكم وخليتكم على خير و اتري بيانتو ان شاء الله في حلقه جديده ان شاء الله.